أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلبسوا ولا تلبسوا الحق الحق بالباطل بالباطل وتكتموا الحق وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة واركعوا واركعوا مع الراكعين مع الراكعين مع الراكعين. أتأمرون الناس أتأمرون الناس بالبر بالبر وتنسون وتنسون أنفسكم أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم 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 وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم
ملاقو الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون ربهم وأنهم إليه راجعون إليه راجعون إليه راجعون